بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اسمي المهندس حمزة علي شرارة، مهندس استشاري عمارة وتخطيط من المدينة المنورة. أتشرف بلقائكم في قناتي إنجينير حمزة تك برو. ويلا بينا نصلي على النبي. لا تنسوا من تشريفكم سبسكرايب لايك اند شير. السلام عليكم، كيف حالكم يا طيبين؟ هذا كويس. وبعدين زي ما اتفقنا أول شي هنحطه في الفيش حقه، هنا الصغير هنا الكبير. كويس. سوى كليبس ودخل من هنا ومن هنا. الحمد لله تمام. طبعا احنا نظفناه ده الحمد لله الحين طيب. هيتحط هذا بالطريقة دي. هذا الطريقة دي كويس عشان نتأكد إن الوضع كويس. مسامير الصغنطوطة دي حقته. نقول بسم الله. الأفضل إنكم تحطوا المسمار، ما تربطه، بس كده شوية وتسيبه. تربطهم كلهم المسامير. كويس. تستنى، لا تربط على خير أبدا. بسم الله. آخر واحد. الحين كل الفتحات صارت كويسة مع بعض. لو ربطت واحد بقوة هذه الفتحات تتحرك يمين شمال، ما يقدر تخش المسامير التانية، فالأفضل تشبه. نسوي واحد كده، واحد بالعكس، واحد كده، واحد بالعكس. في مكانه. تمام. طبعا زي ما اتفقنا هذا عازل عشان إن شاء الله يحافظ على الجهاز. نضغط شوية. باقي دول الاتنين. بعدين تركز عليه، لازم تربطه بالعكس، خلي في خلاف زي ما يقولوا. يلا نحن نرجع لكم بعد ما نقلب الجهاز. اوكي، مع السلامة. إن الله وملائكته يصلون على النبي
الحين يا حبيبي نقلب الجهاز، ما نقفله لين نطمن انه شغال ولا لا. تمام. الكهرباء. طيبين، نحن دخلنا على صفحة البايوس. هنضغط F9 عشان نسوي سيت اب ديفولت، وبعدين نضغط F10 سيف اند اكست. تمام. هنا عندك هذا سيف 9، اكتب لي طبعا 8 تساوي 9، نكتب يس، نضرب انتر، بعدين نضرب F10 بعدين نقول له انتر. نحن نسوي له ريستارت.